هذا عرض فوق الروعة وفوق الممتاز على كسرات ذهب تبارك الله درجات. خلصني الكسرات اللي راح اختارها لك من العود اللاوسي زراعي، super، double super، triple super و king super. اساسا لو احط ايدي بخمط لك بشكل عشوائي، شوف شوفت عينك ما شاء الله، شوف بنفسك شيء ما شاء الله، شيء متكامل، عرض جبار. وهذا العرض بالتحديد الشحن يكون فيه مجاني. غلطان الله غلطان اذا تطوف الزين. ها بختار لك شيء بنفس المستوى اللي راح يوصل لك، وقول لي انت بعدها واحكم بنفسك. ما شاء الله يشيل المكان شيل من الروعة والفخامة. شوف شوف نفسك، شوف بركان يتفجر. جماعة الخير الريحة جميلة جميلة، لها تميز غير عادي. وأقول لك على شغلة، ترى نهاية الكسرة، نهاية الاحتراق كلش بالكامل، يعطيك لمحات زعفرانية، وهذا هو المميز في الموضوع. فالعرض هذا أساسا اللي أنا معطيك إياه عرض متكامل، جميع الدرجات، يعطيك طبخة حلوة وجميلة، ونهاية أصلا، نهاية أصلا جدا جدا جميلة، راح يخليك فعلا تستمتع فيها. شوف بنفسك أساسا راح تلاحظ شلون أصلا في نهاية الكسرة يعطيك طبخة مميزة جدا. شوف نفسك، شوف كثرة الزيت، زيت طبيعي ما شاء الله. شوف ابداع ربك، شيء بمنتهى الفخامة ما شاء الله. شوف يطبخ على مزاج وينشر لك هالريحة بالمكان كله.